السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ريفيو جديد من ريفيوهات المهندس بنبدأها معاكم مع بعض النهاردة. البوكس الصغير اللي انتوا شايفينه ده، بس قبل ما نبدأ بنفكرك بحاجة. قبل ما تشتري أي حاجة ادخل شوفها الأول على ريفيوهات المهندس، هتستفاد جدا. شوف مميزاتها ايه وعيوبها ايه وهل هي بتناسبك ولا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة الناس اليوتيوبرز والغاويين بقى فيسبوك تيك توك أي سوشياليزيشن أي سوشيال ميديا، جايبين لكم حاجة بسيطة جدا وحاجة جميلة من بويا. بويا ده براند يعني مشهور جدا في الحاجات اللي بتستخدموها في السوشيال ميديا، مايك، كاميرا، ايا كان الديفايس اللي بتستخدموه. احنا حبينا يعني اول بدايتنا تعاملنا معاه في ديفايس صغير جدا عشان سعره. احنا كل اللي احنا كنا عايزينه ان احنا نستخدم حاجه بسعر بسيط، بتسجل، تعمل لك ايزوليشن لاي نويز موجود عندك في انت وانت بتسجل. يلا نبدا معانا ونشوف البوكس ده ايه ونفتح ونشوف. بسم الله. ده كده الديفايس بتاعنا مع سماعتين. دي اول سماعه زي ما حضراتكم شايفين. ده البوس بتاعها، شكلها شيك. دي التانية. يعني الميزة ان هو سعره اراوند ال 550 جنيه وجاي مع 2 مايكس. تمام. ده الدونجل او الكنترولر بتاعه اللي بيركب في الموبايل. ده كونفرتر عشان لو في حد معاه ايفون. تمام. هو للاندرويد هيشحن على طول عادي. ده الكونفرتر بتاع الايفون. انبوكسنج بتاعتنا. ده بوكس صغير كده مع التشارجر بتاعه. هو العيب ان هو صغير جدا، يعني انت لما تركبه في اللابتوب هيبقى تمام مناسب. بس زي ما انتم شايفين ده طول الشاحن بتاعه. السماعة بتقعد اراوند 5 ساعات او 6 ساعات. الصراحة استخدامنا ليها لسه مش ان ديتيلز قوي. ده معاه المانيوال بتاعه. تمام كده. البوكسنج بتاع العلبة. تعالوا نجرب المايك ونقول لكم ايه. رجعنا لكم تاني وتعالوا نجرب الديفايس مع بعض. نشيل بس اللزق بتاعه. بصراحة والله شكله شيك جدا وعاجبني يعني. أول ما بنركب الدونجل هنا بيظهر لنا فوق Charged Connected Device via USB. تمام. ده more option. سيبه زي ما هو الديفولت. تمام. تأكد بس إن البوتون الأخير ده Charged Connected Device إن هي on. تمام. نجيب أول سماعة. معاك هنا لكل سماعة الباور اوف باور اون بوتون باور، تضغط عليه. تمام. بتبدأ تفلاش أحمر وأخضر. تبدأ تفلاش أحمر وأخضر. أول ما تلاقيها كده كونكتد لما تبقى لونها أخضر. تعالوا مثلا نجرب اللي احنا نريكورد. والتانية برضه على فكرة باي ذا واي. يعني انت لو الميزة في الديفايس الرخيص، يعني سعره رخيص جدا وبصراحة عملي جدا. أول ما تبدأوا يفلاش أحمر وأخضر زي ما حضراتكم شايفين، وتقدر تكونكته على نفس الديفايس بحيث لو في اتنين عايزين يتكلموا في نفس المحتوى يبقوا مع بعض. تعال نسجل الفيديو مثلا. نقول أي حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني فيديو بسيط كده وصغير عشان خاطر نشوف الديفايس. فيديو بسيط كده وصغير عشان خاطر نشوف الديفايس. تمام. زي ما شفتوا على فكرة أنا مشغل مروحة وحاجة حواليا كده برضو وأنا بجربه. بصراحة هو عامل ايزوليشن حلو جدا. دي مهمة جدا لحضراتكم يعني ده عشان خاطر النويز بتاعت الهواء. دي مهمة جدا للمايك.
فحاول تحافظ عليه. تمام. آه، بصراحة يعني أنا شايف إن هو عملي جدا لأي حد مبتدئ. بنصح باستخدامه. البراند براند مشهور جدا، كويس. تقدر تستخدمه في المحتويات السوشيال ميديا، يوتيوب، ايا كان. وبصراحة ده كان ريفيو سريع عليه. وزي ما قلت لكم كده، الاتنين دول كونكتد لنفس الديفايس، تقدر تستخدمهم. بصراحة لسه ما جربتش اشوفه هيشحن هيقعد قد ايه. شكرا ليكم، وبصراحة يعني نلتقي مرة أخرى في فيديو تاني وريفيو جديد من ريفيوهات المهندس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.